شوف خو، هذا ال sujet تاع الشعب تاع اللي ضربوه وكذا ومنا ولا باب الواد ولاد تاع الحومة. ولاد صالوبي، ولاد بيتكور، ولاد les supporters مولوديه ضربوهم. او هضروا عليكم كاع، قلت لك بركات. حنا نهضروا على واحد قضيه واحده اخرى. هذه حصه، هذه حصه تجيبوا لي واحد خدعوا مرتو مع خو، مع وليد خو. وليد خو بسره. يا شمسو، اسد اسد. خليه وليد حومه شمسو، لا لا لا. لا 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 لا، ما كاش. والله وليد حومه شمسو. يا توتو. شوف، لا، وليد حومه شمسو، وليد حومه، وليد حومه شمسو، وليد حومه. هذا لا. ال sujet هذا. وليد حومه. هذا ال sujet. صح شمسو، sans pitié. استنى استنى يا اخو، شمسو شمسو، حق الله العظيم غير رخصوا شمسو. قالوا طوقها طوقها، قالوا بصح يا شمسو، هذاك l'avocat كورت يدير له كورت يدير له هكذا. ايه بصح راهو يفهم، لا لا ما يفهمني. طوقها يا اخي، لعندك طوقها طوقها، جبنا كوكي كوكي، جبنا كوكي. اسمع اسمع، شوف شوف يا شمسو، انت سقساك واحد غير كيما عندها بزاف، عندها بزاف شويه. سقساك واحد قال لك باللي مرتي ولدت ومازال عندها الحليب، وساعه ساعه كي تجامع راني يشرب هذاك الحليب، est-ce que حلال est-ce que حرام؟ انت قلت له يبقى لا، قولها لمرتك دير لك les croquis وتقهوى به. اسمع عندنا شمسو، هذه فتوى هذه. خليها خليها وليد حومه. شمسو نحبوك، والله نحبوك. يا شمسو. والله غير نحبوك. هو يحبك، انا ما نحبكش. على مسكين، على خو. ما تفتيش بك. ما يفتيش، هذيك هي فتوى تاع الجزائر. هذه وراء الجدران او يدير ال buzz، bon عندها الناس يشوفوها وكذا. الله، بصح ماشي des sujets. لا لا، بصح ماشي des كبير. sujets كبير. الله يبارك. شلاغم هذا شلاغم. شلاغم، قلت لك خويا. يا مرتي. sirop صغير هنايا. يعطوني ال sirop. يعطوني sirop. قول لنا واش ال sirop هذا راك شاطر فيه يا رب. غادي نحوس على sirop. خلي يوسف، خلي يوسف، خلي يوسف، او قلق، خلي يوسف. حمار خو. يوسف. شلاغم، قلت لك adjudant chef، قلت لك sirop صغير bébé، ما تمشيش عندي دوك نرجعو فيك سنيك، انا كدوك معني حمار بزاف خو بزاف. هذا مش عارف، قلت لك. شوف. كيكونك يا ربي كدوك. كيكونك. يا شمسو يا هذه شمسو. ماشي هذه. شوف، انا نهضر معاك انت خاش انت نحبوك كيما قلت. والله نحبو شمسو. شوف شمسو. تا وليد quartier populaire كيما حنا. دقيقة، تخيل انايا وبابا ويما وخواتاتي خصونا كاع. وراء الجدران، سكتوا سكتوا، جات حصه وراء الجدران مليحه نشوفوها. توري لي adjudant chef بالشلاغم هكذا ويقول انا يرقدوني بال sirop، وليد خويا يخدعني مرتي. شمسو، هذه حصه كيش عقاب الباب، انا كيف نولوا نقصوا الصو، نحو هاد la chaîne. طفي طفي. شبيك شمسو؟ télécommande télécommande. تيافا. تيافا. تيافا هذه M6 W9، وما باش يهضروا يحشموا يقولوا للشعب excusez-nous، on va passer. excusez-nous. انت ما كاين excusez-nous ni والو، direct live جايبين لنا adjudant. لا لا، عيب عنده. اسمع، sujet حساس، خلي خلي خلي. خلي، والله غير sujet حساس. والله. يا شمسو يا شمسو، ما نهضروش. هذه قناه النهار خو، هذا مدير تحرير، هذا اللي يدير هكذا، هذا مدير التحرير، هذا اللي ربي يجيبها لك ان شاء الله. آمين. ضل تالف رب الناس. امين. ما عندكش شنو وريتنا في التلفزيون ولاو يعيطوا قال لك ماشي حنايا مدير التحرير. الله يحرر لك رقبتك ان شاء الله يا واحد الخبيث. دير des sujets، هادو des sujets هادو يشوفوهم الشعب الجزائري. حنا عندنا الحرمه، عندنا الحرمه، انا عايشين في فرنسا ودايرين الحرمه في البلاد، ما بانو كان في البلاد عندهم ناس، كاين ناس حرميين. دير لهم انت واحد يهضر هكذا، انا يا مرتي تخدعني مع خو مع وليد خويا. سبحان الله، وش بيك؟ تعيب عيب. هذيك كنا نقراوها في الجرانين ونحشموا نديروا هكذا، ما نعطيش تقرا. انت داير هنا live في التلفزيون، هيا حشموا هيا حشموا، قلت لكم ندور عليكم كاع. دقه دقه الميلود، باش ما تقولوش باللي خاطش هذاك اللي دار فيديو، هذاك اللي كان مقبيله دار فيديو وقال باللي لازم نولوا لكم المطرق. شكون هذا تاع؟ واحد قال لهم لازم لازم اضرب les gens، اضرب. هذاك تاع اضرب، قال لهم يستاهلوا نرجع la paire. شوف دقه والميلود صاحب، اسمع، ضربتو باش نوريكم باللي نتايا يا دقه يا ميلود حكارين نتوما. انا ما ضربتونيش على كل حال كي كنت صغير، parce que هربت من قسامكم، ولكن نسمعوا les histoires. ضربتو.